السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا النور الذي سنتكلم عنه، الصحابي الجليل في هذه الحلقة، أسلم قديما، وبعدما أسلم شعر أن هنالك فتنة ستحدث له، أن أبوه سيعذبه، أن أبوه سيبتليه في دينه، فهاجر وفر إلى الحبشة. فتخيل الشخص يترك أهله ويترك بلده الذي يعرفه فرارا بدينه فقط عشان يعبد ربه. خايف من مين؟ مو خايف من قومه ولا خايف من الناس اللي معاه في المدينة في مكة، لا، خايف من أبوه. فرجع بعد الهجرة إلى الحبشة، رجع إلى مكة، فقام أبوه أوثقه وربطه وبدأ يعذبه ويفتنه في دينه، حتى قال له خلاص أني غير مسلم. قال له يدعي ذلك ولكنه مسلم في قلبه، حتى صدق أبوه أنه بالفعل غير مسلم وأنه ترك الإسلام. جاءت غزوة بدر، معركة بدر، فخرج الكفار للقاء المسلمين، فخرج هذا النور وهذا الصحابي مع أبوه، وأبوه يظنه كافر معهم يحارب المسلمين، لكنهم عندما وصلوا إلى هنالك انحاز إلى المسلمين وإلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فاستقبله النبي محمد صلى الله عليه وسلم فشارك مع المسلمين في تلك الغزوة. من هذا؟ هو عبد الله بن سهيل بن عمرو العامري القرشي. أبوه سهيل بن عمرو هو الذي كان يعذبه، فهذا عبد الله انحاز إلى المسلمين وأخذ يحارب الكفار وهو مع المسلمين، وأبوه في نفس المعركة يحارب المسلمين. سبحان الله، يعني حتى لو أبوه ضده ما عنده مشكلة طالما أنه يتعبد الله سبحانه وتعالى بذلك. إيش صار؟ المسلمين أسروا والده مين؟ سهيل بن عمرو. فقال عمر للنبي محمد صلى الله عليه وسلم دعني أنزع ثنيتيه يا رسول الله، حتى لا يقف مستقبلا ويتكلم ضدك ويتكلم ضد الإسلام. فقال يا عمر لعله يقف موقفا يسرك فيه، لعله يوقف موقف حيعجبك وحتنبسط من هذا الموقف. يا الله، شوف سبحان الله كيف الابن عبد الله بن سهيل يثبت ضد والده. ليش؟ لأنه على الحق. حتى بعدين جاء صلح الحديبية، يوم الحديبية بيعة الرضوان، فحضر مين؟ حضر عبد الله بن سهيل بن عمرو مع المسلمين مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ونزل فيهم قول الله سبحانه وتعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. نزل فيهم وفيه هو معهم، وحتى كان هو من الناس الذين أشهدهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم على البيعة، يعني في ناس أشهدهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم على البيعة ومنهم عبد الله بن سهيل. وسبحان الله في الفريق المقابل الكفار منهم كان سهيل بن عمرو أبو عبد الله. شوف سبحان الله، يتقابل مع أبوه دائما وهم ضد بعض، هو مع المسلمين عبد الله بن سهيل، وأبوه من أكبر المحاربين للإسلام، ومع ذلك لا يرده ذلك عن دين الإسلام ولا يتردد في أن يتعبد الله سبحانه وتعالى وفي أن يثبت على هذا الدين. أبوه مو بس حضر مع الكفار، بل أبوه كان المفاوض حق الكفار، فجاء يفاوض النبي محمد صلى الله عليه وسلم في تلك البيعة، وكان مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب يكتب، فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم اكتب بسم الله الرحمن الرحيم. فقام سهيل وقال لا أعرف هذا، ما أعرف بسم الله الرحمن الرحيم. فقال لعلي اكتب باسمك اللهم. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم نعم اكتب باسمك اللهم. شوف سبحان الله، شوف معاندة كيف بسم الله الرحمن الرحيم، اكتب باسمك اللهم. فرضي النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ثم قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لعلي اكتب يعني تصالح محمد رسول الله مع سهيل بن عمرو. فقال لا، لو أنك رسول الله، لو أني أصدق أنك رسول الله لما قاتلتك، ولكن اكتب محمد بن عبد الله. فكتب محمد بن عبد الله. يا الله، هذا كان حاله. شوف سبحان الله، وولده ثبات الجبال، ثابت على هذا الدين، يقدم لهذا الدين ويخدم هذا الدين. كان يشهد مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم جميع المشاهد، أحد والخندق وجميع المشاهد مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حتى أتى فتح مكة. ففي فتح مكة خاف سهيل بن عمرو على نفسه،
فنادى ابنه عبد الله فقال له اطلب لي جوار مع محمد. فذهب الابن البار إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقال إن أبي يطلب منك الأمان. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي لا يهتم إلا بالدعوة إلى الله سبحانه وتعالى ولا يهتم بانتقام أو شيء، قال إنه في أمان. فأتى معه سهيل بن عمرو وأصبح يرافق النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولم يسلم بعد، إلى أن مرت الأيام ثم أسلم سهيل بن عمرو. أسلم بسبب ثبات ابنه، أسلم بسبب بر ابنه، أسلم بسبب إحسان ابنه إليه. نكمل مع قصة هذا النور عبد الله بن سهيل نكمل مع هذا النور عبد الله بن سهيل بن عمرو. من أكبر الثمرات في حياته أبوه اللي كان يعذبه كما قلنا، أبوه اللي كان يفتن في دينه، في النهاية أسلم كما عرفنا، لكن أبوه هذا وقف وقفة ثبت بها مسلمي مكة. عندما توفى النبي محمد صلى الله عليه وسلم كادوا أن يرتدوا المسلمين في مكة، فقام فيهم سهيل أبو عبد الله فقام وقال يا معشر قريش لا تكونوا آخر من أسلم وأول من ارتد عن هذا الدين، فوالله ليمتدن هذا الدين امتداد الشمس والقمر في طلوعها وغروبها. شوف الكلمات العظيمة، حتى قالوا أنه قال مثل الكلام الذي قاله أبو بكر في المدينة، وكأنه يرى وكأنه يسمع نفس الكلام، فثبت الله به بهذا الموقف أهل مكة. كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لعمر لا تدري لعله يقف موقفا تحمده عليه. فهذا هو الموقف الذي النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحسن الظن بسهيل، فبالفعل حدث هذا الشيء ووقف هذا الموقف. ثبات الابن على الدين مهما كانت المشاكل، مهما كانت الظروف، تعذيب، وثبت وأسلم، ومع هذا حدثت النتائج، نتائج عظيمة ونتائج كبيرة. لأن الشخص عندما يثبت، حتى المعاند، حتى الذي يكره ما أنت عليه، قد يلين قلبه ويقتنع بما أنت عليه. يعني حنا الآن مستحيل عندنا من الفتن أو من الامتحان مثل ما كان عندهم عن طريق الأقارب. يعني مثلا يجي أبوك مستحيل يعذبك، مستحيل ربما يضربك عشان دينك وعشان محافظتك على دينك، ربما تسمع كلمة، ربما تسمع جملة، والبعض لا يستطيع أن يصبر على ذلك. هذا مثال عبد الله بن سهيل كيف صبر وما هي النتيجة كيف كانت. فنرجع مع عبد الله بن سهيل. شارك في معركة اليمامة التي كانت في سنة 11 من الهجرة، كانت الحرب على المرتدين. ارتد الناس، ارتد بنو حنيفة، وكان على رأسهم مسيلمة الكذاب الذي ادعى أنه يتشارك مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم في النبوة، وشهد له بعض الناس بذلك زورا وكذبا، فلذلك صدقه كثير من الناس فارتدوا عن الدين. أرسل جيش إليهم فهزم فرجع، ثم أرسل الجيش آخر بقيادة خالد بن وليد، وفيه كبار الصحابة وفيه كبار القراء، وكان منهم عبد الله بن سهيل. ذهبوا إلى هنالك. عندما سمع مسيلمة الكذاب بهذا الجيش الذي يقدم عليه، جمع واستنفر الناس فاجتمعوا له 40,000 شخص، عدد كبير. والتقى الجيشان وتحارب الناس المسلمون والمرتدون، وثبت بنو حنيفة ثبات عجيب، وقاتلوا قتال شديد حتى كاد المسلمين أن ينهزموا، وانكشف الناس وانكشف المسلمون لولا ثبات أهل الدين وثبات أهل القرآن والصحابة. فكانوا يقولون وينادون في الناس يا أهل سورة البقرة، يا أهل القرآن زينوا القرآن بالفعال. وكان بعضهم يقول بئس حامل القرآن أنا إن لم أثبت. فبهذه الكلمات وبهذه الروح ثبت المسلمين مع هذا القتال الشديد، حتى تراجع المرتدون إلى الحديقة التي سميت فيما بعد حديقة الموت، واقتحمها المسلمون وقتلوا مسيلمة الكذاب، وقتلوا تقريبا 14,000 شخص منهم. واستشهد من الصحابة من الأخيار من المسلمين 1200 شخص استشهدوا في سبيل هذا الدين، ومنهم عبد الله بن سهيل بن عمرو.
استشهد عبد الله بن سهيل الذي أفنى حياته في خدمة هذا الدين، الذي شهد المشاهد كلها مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فشهدها كلها حتى شهد غزوة اليمامة فاستشهد فيها. صبر وثبت. لم تكن حياته سهلة، لم تكن حياته يستطيع أن يمارس فيها الدين بشكل طبيعي وسهل، لا، بل امتحن، بل عذب من أقرب الناس ومن أحب الناس إليه اللي هو أبوه. إيش صار لأبوه؟ نعرف ما صار لأبوه. أبو بكر بعدما توفي عبد الله بن سهيل قابل سهيل بن عمرو اللي هو أبوه في مكة، فعزاه في ابنه عبد الله. فقال سهيل ماذا قال؟ قال لقد سمعت النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول إن الشهيد يشفع ل70 من أقاربه، وإني أرجو أن أكون أول من يبدأ به عبد الله الشفاعة. أتمنى عندما يبدأ عبد الله الشفاعة لأنه شهيد أن يبدأ فيني أنا. يا الله، هذا الأب الذي كان يعذب ابنه الآن يقول أتمنى يوم القيامة أن يشفع لي ابني الذي توفي شهيدا. شوف القلوب كيف تتغير. لذلك اثبتوا مهما كان. سمعت كلمة سيئة من هنا، سلك موقف سيء من هنا، اثبت على هذا الدين، فهذا الدين عظيم. سهيل بن عمرو أبوه كان كثير الصلاة، كثير الصوم، كان مجاهدا، كان كثير البكاء عندما يسمع القرآن. تغير حاله بثبات الابن. فالعبرة من حكاية عبد الله بن سهيل بن عمرو الثبات على هذا الدين، والثبات يأتي بالنتائج الطيبة في الدنيا وفي الآخرة. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.